ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم في الفيديو غادي نشوفو لي راكورسي كلافي اللي هما مهمين في الاكسل. اول راكورسي اللي غنشوفوه هو كونترول ا. كونترول ا، درنا كونترول ا فهو كيسيليكسيوني لنا لا فوي توت اونتيير. وإلا درنا كونترول ا في وسط ان طابلو كيسيليكسيوني لنا داك الطابلو. كونترول ا هو كيسيليكسيوني لنا واحد اللي عندنا في الفوي ديالنا. ثم غادي نشوفو كونترول بي كيمكن لينا باش نعاودو لا ترانز اكسيون اللي درنا، لا ديغنيغ ترانزاكسيون اللي درنا. باغ اكزومبل الا درنا هنايا تساوي مثلا شي عدد هنا مضروبة مثلا في 5، الا جينا لهاد لاسيرير هادي او اي سيرير اخرى غادي الا درنا كونترول بي فهو كيعاود لينا لا ترانزاكسيون، لا ديغنيغ ترانزاكسيون اللي درنا. إلا بغينا نانيريو هاد نرجعو اللور نانيريو هاد لا ترانزاكسيون كنديرو كونترول زد. كونترول زد هو كيانيري لنا هاديك لا ترانزاكسيون اللي درنا. ثم كاين كونترول سي. كونترول سي فهي معروفة. إلا بغينا باغ اكزومبل كوبيو هاد الطابلو كنديرو كونترول سي. ثم إلا درنا كونترول في، كونترول في فهو كيكوبي لنا هداك الطابلو لهنايا. دونك كونترول سي كتكوبي، كونترول في كولي. ثم إلا درنا كونترول اكس اكس، كونترول اكس هي كتكوبي لنا، كتكوبي داك الطابلو كديه لنا. ودرنا إلا درنا كونترول في كتكوريه لنا في بلاصة أخرى. إذن كونترول اكس هي كوبي. غادي نديرو كونترول زد باش نرجعو للور. ثم كاين كونترول بي. كونترول بي، كونترول بي هي كتامبريمي لنا هداك لو فيشي. كونترول بي كتامبريمي لنا داك لو فيشي اللي درنا. غادي نرجعو للفوي ديالنا، غادي نديرو كونترول اس. كونترول اس هي كتسوفكاردي لنا داك لو فيشي، كتعطينا فين غنونغيجيستريوه. ثم كاين كونترول بوين فيرغول، هادي كتعطينا لا دات ديال لوجوردي. ثم كاين كونترول دو بوين. بالنسبة للكونترول دو بوين كيافيشي لنا لوغ اكتويال. ثم غادي نرجعو لهنايا لهاد الطابلو. إلا بغينا نزيدو باغ اكزومبل واحد لا لين هنايا كنديرو كونترول بليس. 5 ديال لي لين، كنسيليكسيونو 5 ديال لي لين كنديرو كونترول بليس وكيتزادو لنا 5 ديال لي لين. إلا بغينا نانيريو نديرو كونترول موان. كونترول موان كيحيد لنا هادوك لي كولون لي زدنا. إلا بغينا نسيليكسيونيو واحد لا لين كنديرو ماجيسكيل اسباس. بغينا نسيليكسيونيو واحد لا كولون كنديرو كونترول اسباس. ثم إلا بغينا نزيدو واحد لا كولون كنديرو كونترول بليس. بغينا نانيريو نحيدو هاديك لا كولون كنديرو كونترول موان. ثم غادي نرجعو باش نشوفو لا ميزون فورم ديال انسيرير. باغ اكزومبل إلا كتبنا هنايا شي كتابة باغ اكزومبل دو ا تي في، إلا بغينا نكتبوها اون غرا كنديرو كونترول جي باش كتكتب لينا هاديك الكاركتير اون غرا. ثم إلا بغينا نكتبوهم سو فورم ايطاليك كنديرو كونترول اي. ثم إلا بغينا نديرو سطر تحت هاد الكتابة أي نسولينيو هاد الكتابة كنديرو كونترول او. ثم كاين واحد راكورسي كلافي أيضا اللي هو مهم
كنديرو كونترول هاد لافليش هادي كونترول اون، اي هاديك لافليش اللي كاينه فوق في الكلافي اللي دايره بحال السهم بحال العقرب ديال الساعه، كيسيليكسيوني لنا لا بروميير سيليل اللي عندنا في الفوي ديالنا. باغ اكزومبل الا كنا خدامين مثلا هنايا في وسط الاكسل ودرنا كونترول اوم، فهو كيسيليكسيوني لنا هاد لا بروميير سيليل اللي عندنا هنايا. ثم كاين كونترول ان، هو كيعطينا النوفيل فيشي. كاين كونترول اف، هو كيعطينا غوشيرشي. إلا بغينا نقلبو على شي حاجة كتبنا هنايا في الفيشي ديالنا، هداك كابل نديرو هنايا كابل، نديرو سويفون، هو كيعطينا السيليل اللي فيها مكتوب فيها كابل. ثم كنديرو كاين كونترول اش إلا بغينا نغومبلاسيو شي سيليل بشي كونتوني آخر. باغ إكزومبل هاد الكابل هادي إلا بغينا نغومبلاسيوها مثلا بفيل، مكتوب هنايا فيل، هنايا اوبسيون واش بغينا نغومبلاسيو هاد كابل غير في هاد لافوي ولا في الكلاسور كامل اللي بغينا كنختاروه. هنايا باغ إكزومبل أنا عندي هنايا غير في هاد الفيشي اللي عندي كابل هنايا، نديرلو غومبلاسي، هو كتغومبلاصا كابل كتغومبلاصا فيل. إذا هادو هما لي راكورسي كلافي اللي هما مهمين في الإكسل. اللي كيعرف شي راكورسي كلافي آخر مهم يكتبو لنا في كومونتير باش نستافدو منو كاملين. شكرا على المتابعة ديالكم، إلى اللقاء. شكرا على المتابعة ديالكم، اشتركوا معنا في القناة. إلى اللقاء. 2RTV